راحت المي لجوا. حسيت. okay انتبهوا هلا بس ما بتصرخي على صوت صدر. اعطيني مي صوت صدر. صوت صدر. okay. مي لا راحوا على زلعيمك، بدك تضلك شيء مثلك مثل صوت الراس. okay. يصيروا على كثرة التكرار بيصيروا مثل بعض وما بتعود تحس بالفرق. okay. إيه؟ بس لازم لها كثير vocalise، صح؟ ايه هي اكثر من الكل. صح. مدام انا وقعت شيء ب track لا بالحكي بس. بالحكي بس، بالحكي عندي بالحكي مش بالمغنى ما في. ايه نعم. بالمغنى وقعت فيها؟ بالمغنى لا ما كان نزل. بس بالحكي هيك guttural عم تجي لورا الحكي. بتعرف شو لازم بتعرف بضرك بالمستقبل، لا بحكيك بالحياة. ايه بدي منك ما تعلي صوتك بس تكون عم تحكي. بس من يوم ورايح مول control على الشغلة، مثل كيف عم بحكي انا، كيف هلا عم تحكيني مول control، احكي من يوم ورايح هيك، شوف كيف كله بيروح. نمرة الصبي جن جن محتال. ايه ايه كثير. سد الباب علي، الله يحفظك سد الباب. bon شباب شباب please. كل دو سول باللاتيني بيقولوا له هلا ال seconde بالفرنساوي، tierce باللاتيني. شو يعني seconde؟ بنبلش بال seconde، يعني جاي كل كلمة اثنين. second ايه second do ré، من هون لهون ايهاب، من الدو للري seconde. هلا رح حط المي هون، هلا من هون لهون tierce. You understand؟ ثلاثة. بعدين فا، الفا من هون لهون quarte، أربعة quarte. هلا seconde لأنه احذروا شو رح أعمل لكم هلا exercice. عديني أي هي ال seconde، أي هي ال tierce، أي هي ال quarte، وأي هي ال quinte. quinte يعني خمسة. seconde، ها هي seconde do مع نوتة ثانية، يعني الدو هي repère. voilà هاي seconde لأنه دقيت الدو مع الري مع بعض. هلا مع بعض على طول، دو مع المي، هاي tierce، هيدي دو مع الفا quadruple quarte. quarte juste. ليه قلنا juste؟ لانه فيها تكون quarte augmentée، فيها dièse quintuple. هي ما رح بس رح نعمل اليوم seconde tierce quarte juste و quinte juste. مدام. نعم حبيبي. ما رح نعمل بيانو شي مرة يعني تعلمينا؟ كثير عم تطلب مني، انجا عم خلص. انا بقول لك الام والخي. بس البي على راسي لانه هو فاتح البيت وهو كل شيء، بضحي كثير بس على السكت. اهم شخصين بحياة الانسان تيكبر وينضج ويصير معروف بالعالم هو الام والاستاذ. والاستاذ. إيه هلا انتم لو ما هول لازم تتذكروا الاساتذة يلي علموكم انتم صغار، يلي اسسوكم، هول صلوا لهم والله يوفقهم. إيه لانه هن اهم ناس بالعالم. تحية كثير كبيرة لهم اكيد. ايه, إيه. شانتال، شو بكي شانتال؟ تعبانة. تعبانة؟ هو بكير بس هيك انه ما في جريب، ما في شيء. okay okay. بس المي ضب شفافك والقاف افتح قد ما بدك. وصوبي انا. بلش يجي الصوت. هاي هي. هاي هي. يا حي يا حي يا حي يا حي. please مدام نعلمك على كلماتك. خلينا vocalise. يلا. ولبرا. لا، أول شيء قلت يا يا بدي بالعرض. مي La tête. Encore une. Ne fais pas la tête comme ça. بقول لك شو لازم تعمل، بدك تنام بكير اليوم، بتقوم تاني يوم ما بك شيء. واذا اعطيتك هلا exercice انت وتعبان بتضر، تنضر، ما بتفيد. هاي لازم تعرفها. Please الليلة بتنام بكير، شو عندكم؟ عندكم بالليل شيء؟ لا. Profitez، profitez، ناموا. Nomination سم البدن ل 12. نبكي بعديه وننام. يعني عندنا اليوم nominé بكي. ايه نوم. OK OK منيحة هاي. برافو. شفت؟ شفت ركزت منيح اجيت. انو انو يعني لإلنا. برافو، tierce majeure. خلص بعد وحده لإلك. ليه زعلانة هيك؟ بلا بكير لهيك. ايه تين. Please please. برجع بعيدها. دو. Quinte quinte. هيدي ال quinte. Sorry، quarte. Quarte quarte juste. انت بعد في انت. Sept. 6. 6. برافو، بس انه مش العاديات اللي عم طب عم بقولها. ليه ما قلتلناش ما تتعودوا اول شيء، تتعودوا اول شيء يعني كلكم. ايه ايه بعد شوي في كثير. حلو دافي هيك بدكم تغنوا. خلي لقدام. إيه. رافائيل فتحة وحدة. لشو سكرت؟ غيرت عم والله. إيه؟ يلا بعد اخر مرة حتزبط. خليها ايه معلوم رح تزبط، بس ما تعمل لورا. عرض. بدي بالعرض. لا بالعرض. يلا. انتبهي مثلا هي ما عليه، مرة على مرة بدك تشيلها هيدي.